السلام عليكم مشاهدي الكرام، كنرحب بكم على قناة جلال ديريكسيون. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الجانب من حياتي الخاصة. اليوم بغيت نقرب المشاهدين اللي كيتابعوني من جزء من الحياة ديالي الخاصة في المنزل باش يتعرفوا عليا اكثر ويتقربوا مني اكثر. اليوم جيت من الخدمة وقررت باش غادي ندير واحد العشيوه وبغيت نشاركها معكم. واليوم غادي ندير الكرعين بالحمص، لان هاد الكرعين هادو ديال العيد اللي فات، العيد الكبير اللي فات، وكتاب ليهم حتى اليوم باش نديرهم في العشاء مع الحمص. كل نهار من العيد كل نهار كنقول غنديرهم ما كتابش حتى اليوم كتاب ليهم، وغادي نتعشى بهم وغادي نشارك معكم التحضير ديال هذا العشاء هذا اللي غنحضرو بنفسي. وخليكم معايا باش تشاهدوا الطريقه ديال التحضير ديالي الكرعين بالحمص اللي كاينين في الفريغو لمده تقريبا ديال سنه. هما المده ديال سنه وهما في الفريغو. الحمص ماشي سنه، الحمص غير مؤخرا جبتو ودرتو هنايا في الفريغو. وهادو الحمص هو كونجولي، الكرعين اللي غادي ندير في العشاء. خليكم معايا باش تشاهدوا الطريقه ديال التحضير، وغادي نزاحموا شي شويه الناس ديال الطبخ. يسمحوا لينا غادي نزاحمهم واحد شويه، وكنتمنى تعجبكم هذه الحلقه ان شاء الله. على بركه الله، ها هما الكرعين اللي غادي نديرو في هذه الحصه هذه غنتشارك معكم. هما كونجولي، ودابا على بركه الله غادي نبداو التحضير. خليكم معايا. دابا وجدت المكونات ديالي اللي غادي نستعمل في هذا الوجبه، وغادي نحتاج ليها الملحه والابزار والتحميره والخرقوم وسكين جبير. هنا عندي البصله ومطيشه والثومه والربيع والحامض. هذا الكرعين كيف ما شفتوا قبيله، والحمص والزيت البلديه والروميه والزيتون. كاين اللي ما غيتفقش معايا في الزيتون، المهم كل واحد والذوق ديالو. انا عزيز عليا الزيتون، عزيز عليا الماكله تكون حامضه شي شويه. ودابا غادي نبدا في التحضير ديال الكرعين ان شاء الله. وصراحه بغيت نوجه واحد التحيه للناس اللي عندهم النساء اللي عندهم القناه ديالهم كيديروا المحتوى ديال الطبخ. صراحه كيتعذبوا بزاف باش يوجدوا لكم محتويات ديال الطبخ، لان فيهم واحد العمل كبير جدا. ومن هذا المنبر هذا كنبغي نشدكم باش تساعدوا هاد الناس، لانهم كيبذلوا واحد المجهود كبير باش يقدموا لكم واحد المحتوى ديال الطبخ اللي في المستوى العالي، وكيتعذبوا بزاف. وهذا الفيديو هذا كنعتبره واحد تكريم لجميع القنوات اللي كيديروا المحتوى ديال الطبخ، وكنبعث لهم التحيه من هذا المنبر، وكندعوكم باش تساندوهم في المحتوى ديالهم لانهم كيبذلوا مجهود كبير. سمحوا لي كنصور بيد وكنخدم بيد لان ما عنديش شي حل اخر. درت مطيشه ودرت ديك التشرميله اللي غادي نبدا بها هي، وغادي نزيد شويه ديال الابزار. عزيز عليا شويه الابزار، كيحرر ليا شويه. سكين جبير
الخرقوم، التحميرة، دابا غادي نزيدو الزيت البلدية، غنديرو الزيت الرومية، مكنكترش فيها الزيت الرومية بزاف. ودابا غادي نشعلو على البوطة باش نخليو هادشي يتقلى، وخليكم معايا حتى تشوفوا الطبق النهائي كيفاش غادي يجي. خليكم معايا. دابا تقلات لينا مطيشه والبصله، دابا غادي نزيدو الكريعنات ديالنا هنا. ما بغيتش ندير الملحه في الاول حقاش هاد الكرعين مشرملين شويه بالملحه، قلت حتى نذوق ونشوف واش غادي يكون مالح ولا خاصو مازال الملحه. الا خاصو الملحه غادي نزيدو. دابا غادي نزيد الحمص ديالنا، وغادي نزيد الزيتون، الزيتون درت غير القياس، وغادي نزيد الحامض، وغادي نزيد الماء، وغادي نخلي هاد المكونات طيب. وغادي نسدو على هاد الشيء يطيب، ونقص ليه العافيه باش يطيب على خاطرو. ومن بعد غادي نذوق الا كانت فيه الملحه، ما غاديش نزيد ليه الملحه. الا خاصه الملحه غادي نزيد ليه، ونخليكم معايا باش تشوفوا الطبق النهائي. دابا غادي ندوز للديسير. غادي نغسل هاد الفلاحه هادي، وغادي نقردها باش نحطها تبرد في الثلاجه. العشاء ديالنا هو وجد، وهذا هو الطبق النهائي. كنتمنى يكون عجبكم، واللي شاف الفيديو يدعمنا بلايك، واللي اول مره يدخل القناه ديالي يدعمنا بالاشتراك. وهذا الفيديو هذا كنهديه لجميع قنوات الطبخ اللي كيبذلوا مجهود كبير باش يقدموا لكم محتويات اللي في المستوى. وشكرا لكم، والى اللقاء.